السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المتابعين على قناتنا سفينة العلوم والمعرفة. إذن سنخصص هذا الدرس لهذا اليوم، هذا الشرح لطريقة تصوير شاشة الحاسوب باستخدام برنامج الباوربوينت التابع لأوفيس. بطبيعة الحال هذه العملية اليوم يبحثون عليها الكثير لتصوير شاشة الحاسوب باستخدام برنامج الباوربوينت دون الحاجة إلى استخدام برامج خارجية. إذا سنتعرف عن هذه الطريقة. إذا كما تلاحظون لدينا هذه النافذة خاصة بالبريزنتيشن أو عرض معين. إذا نود مثلا تصوير شاشة الحاسوب وتصوير كذلك العرض مع الصوت باستخدام الباوربوينت. إذا في البداية يجب أن نقوم بإنشاء ملف جديد بريزنتيشن باوربوينت جديد خالي من البيانات. سنقوم بحذف جميع البيانات كما تلاحظون، خالي من البيانات، فقط نافذة أو ديابوزيتيف فارغة. ثم سنقوم بالتوجه إلى insertion أو insert، ثم سنقوم بالبحث عن enregistrer dans l'écran تسجيل الشاشة ثم سنقوم بالضغط على هذه النافذة. مباشرة بالضغط عليها سيختفي الباوربوينت كما تلاحظون، وستظهر لنا أو ستلبثق لنا هذه النافذة. إذا في البداية علينا بتحديد مجال تصوير الشاشة، زاوية تصوير الشاشة، مثلا select، ثم سنحدد أحد الزوايا، مثلا نفترض هذه الزاوية باستخدام الماوس، ثم سنحدد زاوية تصوير الشاشة. إذا بعد تحديد زاوية تصوير الشاشة سيتم إلغاء أو تحديد انجسترومون أو أيقونة التسجيل. إذا هنا كما تلاحظون أن الأوديو مفعل، نعم، أن الصوت يمكن تسجيل الصوت مع الفيديو مفعل، وكذلك ظهور الماوس أو الفأرة واضح جدا أنه مفعل. فإذا قمنا بإلغاء أو بتحديد هذه العملية فإن هنا لن يتم تسجيل الصوت، فيجب تحديده من أجل تسجيل الصوت. ثم بعد ذلك يمكن القيام بالتسجيل enregistrement. إذا هنا سيتظهر لك نافذة بدء العد التنازلي. إذا هنا بدأت عملية التسجيل. إذا ثم بعد ذلك سننتقل إلى العرض الخاص بنا من أجل تسجيل هذا العرض، ثم بقيام بعملية عرض التسجيل، نعم، بهذه الطريقة. نعم، الآن بدأت عملية عرض البريزنتيشن أو عملية عرض العرض. نعم، إذن هنا يمكننا أن نقوم بالقيام بعرض مثلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم بلال، نعم، من قناة سفينة العلوم والمعرفة. إذن هكذا نقوم بالقيام بعرض إلى آخر نهاية العرض. إذن بعد نهاية عملية التسجيل سنتجه مباشرة بتوجيه الفأرة إلى الأعلى، ستظهر لكم هذه النافذة من جديد. نعم، ثم سنقوم إذا كنا نود أن نقوم توقيف الفيديو لبعض الثواني ثم إعادة التسجيل مرة ثانية، يمكن القيام بهذا، ثم العودة للتسجيل الباقي. وإذا كنا نريد إنهاء الفيديو سنضغط على هذه الأيقونة أغيتي أو إيقاف عملية التسجيل، سنضغط عليها، ستظهر لنا النافذة الأولى التي كنا قمنا بالتسجيل فيها في البداية. إذا بعد ذلك سنحدد هذا الفيديو، سنقوم بالضغط على الزر الأيمن للفأرة، ثم enregistrer ليليمون ملتي ميديا في الملف. إذا سنحدد مجال حفظ أو ملف حفظ هذا الفيديو، ثم enregistrer. إذا سنلاحظ هنا تم حفظ الفيديو. إذا سنتجه هنا إلى مكان حفظ الفيديو، سنجد أنه تم حفظ الفيديو بشكل عادي ويمكن عرضه العد التنازلي. إذا هنا بدأت، نعم، يتم تسجيل الفيديو بالصوت والصورة. نعم، إذا كيف يمكننا مثلا أن نقوم بعملية تقطيع هذا الفيديو أو إزالة بعض أجزاء، أو أن في البداية يتم عرض في البداية العرض الأولي يكون مشوش وتكون فيه بعض التدخلات وعملية التصوير إلى غير ذلك، ونحن نريد أن يبدأ هذا الفيديو من جزء معين إلى جزء معين آخر من إلى. إذا طريقة هو أن نستخدم العديد لديكم VLC Media Player. إذا سنستخدم VLC Media Player
ثم أوفغير إلى هذه العملية. سنقوم بتصغير الشاشة بهذه الطريقة. إذن كما تلاحظون لدينا هنا مجموعة من الأيقونات، من بين هذه الأيقونات هي أيقونة التسجيل. كيف يمكن إضافتها؟ بالتوجه هنا إلى Substyle أو هنا نعم Tools ثم Customize، ثم هنا سنقوم بالبحث عن هذه الأيقونة وسنجدها في الاختيارات هنا. نعم هنا كذلك سنبحث عن هذه الأيقونة. إذا لاحظوا هذه هي Advanced Buttons. سنقوم بتحديدها بهذه الطريقة ثم جرها إلى هذا المكان. سيتم إضافتها أو إلى هذا المكان إذا كانت غير متوفرة. نعم، وبعد ذلك سنضغط Close. سيتم إضافتها. إذا لاحظتم تم إضافة أيقونتين ويمكن إضافة هذه العملية. إذا نحن سنحدد مثلا هذه الفئة التي نود من خلالها تسجيل فيديو. نعم، من هنا بدأ تسجيل الفيديو مثلا. سنقوم بالضغط على هذه الأيقونة. بدأت عملية التسجيل كما تلاحظون. سنقوم بعرض الفيديو. ثم عند الوصول إلى نهاية العرض سنقوم بتوقيف الفيديو وإنهاء عملية التسجيل. إذن بعد إنهاء عملية التسجيل سيقوم البرنامج بالتسجيل يعني العمل هنا في الفيديوز، ثم سنجد هذا الفيديو. إذن بالضغط عليه ستلاحظون أنه يقوم بعرض فقط يعني الجزء الذي قمنا بتصويره والذي حددناه والذي قمنا بتقطيعه. إذن هكذا يمكنكم يعني تسجيل شاشة الحاسوب والوصول إلى الفيديو في النهاية. نتمنى أن يكون هذا الدرس قد أفادكم. لا تنسوا يعني الإعجاب بالفيديو والاشتراك يعني ومشاركة هذا الفيديو مع أصدقائكم من أجل أن تعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.